السلام عليكم. إذا وصلنا l'exercice numéro 2, la vidéo 2. Voilà. إذا هذا هو l'exercice qu'on va essayer de dessiner. هذا هو l'exercice 2 qu'on va essayer de dessiner sur AutoCAD. إذا عندنا هنا فوالا غنمشيو هنا لو راكورسي ديال اوتوكاد سور لو بيرو، غنكليكيو عليه نفتحو اوتوكاد. اذا هو ديجا، اذا انا عندي هنا ديجا مفتوح هنا باش ما نتعطلش. ها هو فوالا باش ما نضيعش الوقت. اذا غيعطيني ملي غنضغط على الراكورسي غيعطيني هاد لا فونيتر هادي. اذا غنمشي نفتح واحد لو كاباري. ها هنا لاحظوا بان هنا عندي لي دوكيومون بريسيدون. Les documents هنا documents précédents، يعني les exercices ou bien les dessins اللي خدمت عليهم avant كيبقاو مسجلين هنايا، كيبقى واحد l'historique. هنايا غنمشي لهنا لهاد mise en route، غنمشي هنا pour choisir un gabarit. إذا غنمشي نختار ACAD ISO DWT ACAD ISO DWT. هاهي لأنني غنخدم في 2 ديمونسيون. إلا بغيت نخدم في 3 ديمونسيون نقدر نختار هاد ACAD ISO 3D. إذا أنا بغيت نخدم في 2D ندير ACAD ISO DWT، وغادي يعطيني هاد لا فونيتر هادي. إذا هذا هو ليسباس دو طرافاي ديالي. هنا عندي هاد لا غري، هاد الشبكة هادي نمشي نحيدها هنا، ديزاكتيفي لا غري كوم سا. إذا هنا غنفتح جو في فيرمي هاد لا فونيتر لأن هنا عطاني جوج ديال لي. لاحظوا هنايا، لاحظوا هنا عندي هنا la première fenêtre ديال l'application et la deuxième fenêtre. إذا باش ما تبقاش لا ميموار عامرة هاد نسد وحدة ونبقى خدام غير في وحدة. إذا ها هي فوالا تري بيان. إذا هنا كيسكو جي اشنو عندي هنا في ليكزيرسيس؟ عندي هنا واحد لو ريكتونغل تقريبا، عندي هنا واحد لا لين اوريزونتال فيها 200 ياك. ها هي 200، غنمشي نطراسي اوريزونتال 200 كوم سا. لاحظوا بان هنا ما عنديش اوريزونتال لا لين، يعني لا لين مايله شويه. ولا بغيت نديرها اوريزونتال غنلقى واحد الصعوبه. اذا شنو هي لا سوليسيون؟ هو نمشي ناكتيفي هاد اورتو. ها هي اورتو. هاد اورتو ملي كان اكتيفي اورتو ها هي، لاحظوا هي هادي كتولي بالازرق. غندي جو في ديسين هاد لا لين كتولي اما اوريزونتال ولا فيرتيكال. كيولي لو ديسان الخط اما اوريزونتال او بيان فيرتيكال، ما كيبقاش انكلين، يعني كيسهل عليا نديسيني دي ليني اوريزونتال اي فيرتيكال. اذا هنا عندي اوريزونتالمون شحال عندي في لا لونغور 200. اذا شنو قال لي هنايا؟ لاحظوا شنو قال لي، هو كيهضر معايا في هذا ليسباس دو كومونيكاسيون. قال لي سبيسيفي لو بوين سويفون. انا حيت باسكو جي سبيسيفي. لاحظوا بان هنا في المره الاولى اختاريت ليني، ليني كليكيت عليها وغنختار كيقول لي سبيسيفي لو بروميير بوين. غنضغط على بروميير بوين من هنا وغنجر لا سوري، نجر لا سوري كوم سا. اشنو قال لي؟ سبيسيفي لو دوزيام بوين او بيان لو بوين سويفون. اذا هنا اما غنكليكي على هذيك النقطه اللي بغيت لا لين انها يعني اللي بغيت نوقف فيها، اولا نكتب لا لونغور. اذا هنا بالنسبه ليا عندي 200 غنكتب 200. ها هي 200 200 وندير اونطري ايشاب. نضغط على البوطون ديال ايشاب في كلافيي نضغط على ايشاب صافي. يعني دابا هاد لا ليني كو جي تراسي لا لونغور ديالها شحال؟ 200. ها هي هادي فيها 200. يعني مثلا الا مشينا للكوطاسيون هنايا انا نشوفوا هنا شحال عندي. ها الكوطاسيون ها شتيها هذا باش نراها 200. شتيها 200. اذا نحيد هاد لا كوطاسيون لان الكوطاسيون نخليها حتى الاخر، نحيدها. اذا نكليكي عليها، كنكليك الا بغيت نحيدها كنكليكي عليها بحال هكا. il est sélectionné maintenant il est sélectionné وكندير je vais faire effacer. نكليكي هنا على efface باش تمشي، اولا supprimer في لو كلافي لو بوطون supprimer في لو كلافي. اذا هنا جو كونتيني. هادي دابا درت فيها 200. دابا هنا واخا عندي هاد الانكلينيزون نخليها هي الاخر من بعد نرجع ليها. هاد الانكلينيزون ندير هنا 200 وعاوتاني بشحال غنطلع ب 100. هاد الانكلينيزون هاد لا فورم نخليها حتى من بعد. اذا هنا غندير 100 نطلع ب 100.
دائما ليني، غنجي لهنا ليكستريميتي وغنطلع بشحال ب 100، نكليكي ونجر لا سوغي فيغ لو هو. وشحال غنكتب 100. ها هو قال لي هنا، لاحظوا بان هنا قال لي سبيسيفي لو بوين سويفون. غنجي لهنا لهاد لابار ونكتب 100. ها هي انا نجر لا سوغي ونكتب 100. ها هي 100 اونطري ايشاب. دابا ها هو تراسا ليا 100. من بعد شنو عندي هنا؟ غنرجع بشحال من هنا، ها نتراسي هاد لا لونغور هادي، هاد لا لونغور هادي شحال فيها نحسبوها. هي 80 ناقص شحال هنايا 30 مقسوم على جوج، هي 80 ناقص 15 هي شحال؟ هي 65. اذا اللي حسبناها تعطينا 65. اذا جو في تراسي واحد اون ليني لا لونغور ديالها شحال من هنا في هذا الاتجاه، نجر في هذا الاتجاه لا لونغور ديالها 65 اونطري. انا نهبط بلا ما ندير ايشاب. الا بغيت الا ساليت الديسان ديالي غندير 15، غندير ايشاب. الا ما ساليتش غنهبط بلا ما ندير ايشاب. شحال عندي عاوتاني هنايا؟ عندي هنا هادي خاصني هاد لا لونغ هادي فيها 30، لان ما كايناش عندي في الديسان حتى من بعد نقدر ندير لها من بعد ندير لها الموديفيكاسيون. ولكن هنا راها 30، غنديرو 30 في هاد لا بروفوندور هادي. اذا هنا نديرو 30 ناقصه في الديسان. اذا هنا غنديرو 30 اونطري. وبشحال غنمشيو عاوتاني؟ نمشيو ب 30 كومسا. وبشحال غنطلعو؟ غادي نطلعو ب 30. اذا هذا بحال قلتي واحد المربع فيه 30 30 30. هذا ها هو مربع فيه 30 30 30 30. من بعد هنايا هاد لا لونغور ما كايناش عندي، هادي خاصني نحسبها. اذا ندير واحد لو كالكول ديالي نقدر نحسبها. داكوغ. الا ما بغيتش نحسبها ندير واحد الطريقه اخرى. الا ما بغيتش ندير الكالكول ندير واحد الطريقه اخرى، نخلي ندير هاي ندير واحد الخط طويل بحال هكا. ها انا جريت بلا حساب، غنجريت حتى لهنا يفوت هاد لا لونغور هادي. هذا جريت اون كليكي جو كليك اي جو في ايشاب. خلي هذا من بعد غنرجعوا ليه. غنمشيو للديسان. شحال عندي هنايا؟ هاد لا هوتور هادي، هاد لا هوتور من هنا لهنا، من هنا لهنا شحال عندي؟ حتى هاد لا لونغور حتى هادي ما عنديش. اذا كومون جو في فيغ ولكن هنا عندي 45. اذا كومون جو في فيغ ضروري خاصني نحسب هاد لا لونغور هادي، حيت لان ما عنديش هادي. انا كنت ناوي ان لو عندي هاد لا لونغور هادي غنكمل من هنا ونحصل على التقاطع. ولكن هنا سي طافيغي بان حتى هاد لا لونغور ما كايناش عندي. اذا انا مضطر انني نحسب هاد لا لونغور. اذا شحال كتساوي هاد لا لونغور؟ غتساوي هاد لا لونغور غادي تساوي 200 ناقص 80 ناقص 15 ناقص 51. هي 200. الا شفنا من هنا 200 هاد لا لونغور توتال هنا 200 ناقص شحال هنا؟ ناقص من هنا لهنا 80 ناقص من هنا لهنا 15 ناقص 51. هي شحال؟ انا نحسبها افيك كالكولاتريس. اذا عندي هنا افيك كالكولاتريس عندي هنا 200. انا كنحسب في التليفون. 200 ناقص 80 ناقص 15 ناقص 51 تساوي 54. إذا عندي 54. إذا نجي لهنايا شنو غندير هنا؟ هادي نحيدها، جو لا سيبريم كوم سا وندير إفاسي. عندي هنا شحال كتساوي 54. إذا غنجي لهنا اي جو في تراسي واحد لا لين شحال فيها كوم سا، فيها 54. ها هي كتبتها، انا كتبت 54 هنا. ها هي كتبتها 54، جريت وكتبت 54 اونطري ايشاب. تري بيان. دابا انا تهنيت من هاد لا لونغور. باقي عندي هاد لا هوتور هادي من هنايا شحال عندي هنا ما ني با سبيسيفيي، ولكن غنحصل عليها بطريقه اخرى. انا غندير انا شنو غنجي ندير باش ندير هاد لا لونغور؟ ما عنديش في الديسان، ولكن غنحصل عليها بطريقه اخرى. نقدر ندير واحد الكالكول تريغونوميتريك الى غير ذلك، لان عندي هنا لونغور 45 وهادو باراليل وبيناتهم 140. اذا هنا عندي عاوتاني 45.
اذا نقدر ندير واحد لو كالكول ونحصل على هاد لا لونغور. ولكن الا ما بغيتهاش، الا ما بغيتش ندير الكالكول نقدر ننطلق من هاد النقطه نبدا نطراسي حتى نوصل لهنايا. اذا شنو غندير انا؟ غنطراسي واحد الخط هنا، نطراسي واحد الخط من هنا فيرتيكال، ها هو فيرتيكال كوم سا الشاب، وغنطلق من هنا عاوتاني من هنا. اشنو غندير؟ غنديزاكتيفي هاد الاوغتو، ها هي ديزاكتيفي، نكليك عليها ونديزاكتيفي هاد الاوغتو، ها شتي كوم سا. وشنو غندير؟ خاصني نطراسي هنا. لاحظوا بان عندي هنا 45 هذا، ها لاحظوا بان هذا مايل ب 45 وهذا كيبان بان بيناتهم 140، يعني حتى هذا مايل بشحال؟ ب 45 دوغري. مزيان. يعني شنو غندير انا؟ غنطراسي واحد الخط هنا، هذا الخط يكون مايل ب 45 كوم سا، وغيعطيني هاد التقاطع، وبالتالي غنحدد لا لونغور لا هوتور ديال هاد كوم سا. اذا انا نسيبريمي هاد الشيء. اذا هنا كيفاش ندير هاد 45 هاد 45 غندور هاد لو روبير، هاد لو روبير هذا غنرجع ندورو بشحال؟ ب 45 درجه. ملي غندورو ب 45 درجه ونأكتيفي هاد الاوغتو. اذا كيفاش غندير ندور هذا ب 45 درجه؟ غنجي لهنا، هنا ما عنديش هذيك ليكون اللي فيها روتاسيون ديال لو روبير، ولكن غندخلها واحد ليكون ديال روتاسيون ديال لو روبير. اذا هذه سي اون فونكسيون، واحد سي اون كومبيتونس يعني سيبليمونتير، حنا نبداو نكتشفوها. اذا غنجي لهنا، ما عنديش هنا، غنجي لهنا بوطون دروا لهذا الفراغ هذا، بوطون دروا، غنجي لهنا افيشي لي زونغلي، ها هي تخرج لي هاد لا فينيتر افيشي لي زونغلي، وندي هنا اوتي 3 دي نكليك عليها باش تزاد هاد لاباغ هادي، اوتي 3 دي. لاحظوا ها هي تزادت، هاي شتيها تزادت هنا اوتي 3 دي، نكليك عليها. ملي غنكليك عليها غتعطيني هنايا واحد المجموعه ديال لي فونكسيون، وهنايا عندي روتاسيون ديال الغوبير، هاي روتاسيون، ها هي شنو هنا فوالا روتاسيون سيفون اكس بيفوتي، ها هي بيفوتي لاحظوا شنو قال pivoter le système de coordonnées utilisateur autour de l'axe X. هنايا autour de l'axe Y وهنا autour de l'axe Z. اذا هنا الا بغيت ندور هذا لو سيستيم دو كوردوني، بغيت ندورو في هذه الحاله انا في لو بلون، غندورو سويفون زد، سويفون لاكس زد، لان عندي هنا اكس ايكغيك زد. اذا غندير روتاسيون سويفون زد. انا كليكيت عليها، اشنو قالوا لي هنا؟ قال لي سبيسيفي لونغل دو روتاسيون اوتور دو لاكس زد، وهنا دايرين 90 درجه. واش بغيتي 90 درجه؟ انا غنقول لهم لا، غنكتب 45. انا بغيتو يضرب 45، غنكتب 45 وغندير اونطري اشاب صافي. دابا ها هو لاحظوا بانه ضرب 45. ونجي لهنا ناكتيفي اورتو، هنا ناكتيفيها، يعني دابا نجي لهنا الديبي، يعني دابا الا طراسيت ديليني غنطراسيهم كاملين مايلين بشحال؟ ها شتي كلشي مايل ب 45، ها شتي كلشي مايل ب 45، ها شتي كومس. اذا ما بقاوش، لان هنا ils sont parallèles. هاد اورتو اشنو كتعني؟ اورتو كتعني بانهم باراليلين، ils sont parallèles x و y، وبما ان x و y دايرين ب 45 اذا هادشي كامل غيولي يبقى داير 45. تري بيان. اذا هنا جو سيبريم هادشي، اذا نسيبريم هادشي ندير انيلي. ها هو السيستيم ديالي باقي داير هنا ب 45. غنجي لهنا غنطراسي، نجي ليني وغنجي لهنا كوم سا هاد النقطه وغنطراسي اورتو ضروري تبقى اكتيف. هنا طراسيت واحد لاني، ها هي شحال هادي بشحال دايره ب 45. كليك هنا، جو كليك وندير اشار، نفوت هادي وندير نكليكي وندير اشار. اذا دابا شنو غندير اجيستي، نقطع هادشي نقطعها. اذا هنا ندير اجيستي، هي هادي فونكسيون اجيستي، ها هي كليكي عليها باش ندير اجيستي وندير اونطري في الفراغ. نجي للفراغ وندير اونطري ونقطع هاد هنا جو كوب كومس. دابا انا حصلت على هاد لا لونغور هادي، انا حصلت عليها شتي. اذا من بعد هادي جو لا سيبريميها، مبقيتش خدام بها. داكور تري بيان. دابا نرجعوا ليكزيرسيس ديالنا. حنا حصلنا على هاد لا لونغور هادي هي سون كالكول. نرجع لهنايا من بعد باقي عندي هنا هادشي مايل ب 45. اذا نخلي هاد لوريجين مايل ب 45. مزيان. غنجي لهنا، شحال عندي هنايا من هنا لهنا 10. مزيان. اذا غنجي لهنايا ليني واحد لا لين بشحال طويله، ها هي طويله بشحال ب 10. اذا غنكتب 10 اونطري. من بعد غنهبط، شحال مايله بشحال لا لونغور ديالها؟ ها هي 20. هاي شتيها هذا في 20
مربع 20. إذا هنا أوريزونتال كوم سا 20. ومن بعد غنمشي كوم سا 20 أونتخي. ومن بعد غنمشي لهنا 20 أونتخي. ومن بعد غنمشي نلاقي هادو هاهما تلاقاو تلاقاو صافي تري بيان. وهنا ندير اونجستري الديسان ديالي باش ما نضيعش لو ديسان. نجي لهنا اونجستري، نمشي مثلا للبيرو، انا كنسجل في بيرو. هذاك النهار راه كريينا في ليكزيرسيس الاول كريينا واحد لو دوسي سميتو ديسان اوتوكاد. نمشي لهنايا فيه اكزيرسيس 1، دابا ندير اكزيرسيس 2. اكزيرسيس 2 وندير هنا ها هي دي دبليو في جي 2013. انا قلنا داك النهار نديرو غير 2010. نديرو ديال دي دبليو في جي ال تي ها هي 2010 اونجستري صافي. هو تسجل باش يبقى اونجستري. تري بيان. دابا شنو نكملو؟ شنو عندي هنايا؟ عندي هنا واحد السيركل. شحال فيه؟ بعيد ب 70 ب 70 70 70 سوفون اكس 70 70. وهنايا لو ديامتر ديالو 20. اذا شنو غندير؟ غنرجع هذا نرجعو جينيرال، نرجعو يكون عادي. غنجي لهنايا اوتي 3 دي وغنجي لهنا ها هي الكره الارضيه شتيها، نكليكي عليها ويرجع جينيرال. شتي رجع كيما كان يعني جينيرال. من بعد انا بغيت نطراسي السيركل، بغيت نطراسي واحد لو سيركل هنا او ديبي، بغيت نطراسي واحد لو سيركل هنايا بعيد ب 70 70 بارابور لهاد النقطه. اذا نقدر نحول هاد لوريجين، هاد لوريجين نحولو لهنايا باش نخدم بلي كوردوني. دائما اوتي 3 دي ونجي لهنايا اوريجين. نشوف هنا كومون ديبلاسي لوريجين هنايا جينيرال. اذا هنا 3 بوين بريسيدون في نشوفو هنايا اوريجين ما عطانيش كيفاش نحول هاد النقط هادو. ولكن كاينه ان اوتر فاسون، هو انني باش نحول هاد لوريجين نكليكي على هاد، نكليكي نجي لهنا سيستم نكليكي عليه كوم سا. انا كليكيت عليه ها هي هاد النقطه، هاد لو سونتر نهزو نكليكي عليه كوم سا وغنجر نديزاكتيفي هاد اختو باش نكون مرتاح. غنجي لهنايا وكيعطيني اوتوماتيكمون هاد النقطه خضراء. شتي ايما وين نحطو هنا ها هي نقطه خضراء، ها هي نقطه خضراء، ها هي ديال الاكروشاج. شتي ها هما النقاط خضرين. شتي ها فيما بغيت نحط هاد لوريجين نحطوه. شتي اذا هنا وما تنساوش تاكتيفيو هاد الاكروشاج. اكروشاج لان الا اكروشاج شنو الدور ديالو؟ باش يبقى يعطيني هاد لي بوين سبيسيفيك، هاد النقاط الخضرين الوسط ليكستريميتي الى غير ذلك. لان الا سي جو ديزاكتيف هاد الاكروشاج، الا ديزاكتيفيتو ما بقيش يعطيني هادوك النقاط. شتي الا سي جو لو ديزاكتيف انا ديزاكتيفيت اكروشاج. واخا بغيت نحول، انا هزيت هذا بغيت نحول، مابقاش كيعطيني هادوك النقاط. شتي واخا نعيا ما نيش راه ما غنجيبهاش. اذا انا خاصني اكروشاج يكون اكتيفي. شتي اكتيف مزيان. انا حطيت لوريجين مزيان. دابا شنو غندير؟ بغيت السيركل، غنجي لهنا ديبي، غنجي سيركل، كليكي على السيركل، كليكيت عليه. اشنو قال لي؟ سبيسيفي لو سونتر دي سيركل، سبيسيفي لو سونتر دي سيركل. اذا هنا عندي 70، عندي السيركل 70 70. اذا الا كان هذا هو الروبير، هو لوريجين ديال الروبير، شحال لي كوردوني ديال هذا السونتر؟ هو 70 70 70 سوفون اكس و 70 سوفون ايكغيك. اذا غنجي لهنا قال لك سبيسيفي لو سونتر، غنجي لهنا نكتب 70. ها هي 70 فيرغول يعني 70,70. داكوغ. اشنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها بان لوريجين، هاد لوريجين ديال السيركل، لوريجين ديال السونتر ديال السيركل شحال في لي كوردوني ديالو هو 70 70 بارابور لهاد لو روبير. وزيد بلا ما ندخلها بغيت ندير فيرغول زيرو. الا درت فيرغول زيرو شنو المعنى ديالها؟ بان سوفون زيد زيرو. بغيت نديرها غنديرها، ما بغيتش نديرها ما غاديش ندير. لما درتهاش يعني هو راه غيعتبر بان هاد الاولى والثانيه ديال الاولى دائما ديال اكس، الثانيه ديال ايكغيك، الثالثه ديال زيد. لا كاع ما درتهاش لا داعي مثلا سيبريميت صافي. انا دابا حيت خدام في لو بلون كافي، يكفي انني نخدم بجوج ديال لي كوردوني فقط لانني خدام في بلون. اذا من بعد شنو غندير؟ اونطري. اونطري هو عطاني السيركل. شتي السيركل السونتر. شنو هي لا دوزيام ايطاب؟ سبيسيفي لو غايون دي سيركل. لو غايون نكليكي هنا، شحال لو غايون؟ ديامتر 20 يعني لو غايون 10. اذا نكتب 10. نكتب هنا 10 10 اونطري صافي. ها الا حسبناه، الا مشينا لهنا
مشينا لهنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، مشينا لهنا الكوتاسيون غنلقاو 70 70. هادي إذا هادي لا شي حاجة مؤكدة لا داعية كاع، شتيها 70 سيفون إكس و 70 سيفون إكغيك. صافي من بعد مزيان. بغيت نرجع هذا بغيت نرجعو لبلاصتو الأصل، هاد المعلم ندير اوتي 3 دي جينيرال. هاي جينيرال صافي هو رجع لبلاصتو، حنا خدمنا به وسالينا اونغيستري. اشنو باقي لينا دابا؟ دابا باقي لينا دابا باقي لينا هاد لابارتي هادي اللي دايره بحال ان شونفريناج. اذا كيفاش غندير ليها؟ غندير ليها اذا عندي هنايا، لاحظوا بان عندي هنا 140. اذا غناخذ هاد الخط هذا وغندير ليه ديكالاج ب 140 لانه باغاليل مع هذا. فوالا غوغاردي. اذا غناخذ هذا الخط هذا وغندير ليه ديكالاج بشحال؟ ب 140. اذا هنا ديبي ديكالي، هاي لا فونكسيون ديكالي هي هذه، كليكي عليها كوم سا. قال لي شنو؟ قال لي سبيسيفي لا ديستونس دو ديكالاج. هاي اذا هنا لا ديستونس نكتب 140. 140 ها انا كتبتها، ها هي 140. اونطري. اشنو قال لي؟ سيليكسيوني لوبجي ا ديكالي. فين لوبجي ا ديكالي؟ هو هذا، كليكي عليه. تري بيان. ها هو قال لي شنو؟ قال لي سبيسيفي لو كوان دو ان بوين دو كوتي دو ديكالاج. هاد الديكالاج اما نديكالي لهاد الجي اولا نديكالي لهاد الجي. لاحظوا بانك عطيني واحد لابيرس اما هنا ها هو اولا لهنا ها هو. اذا انا فين بغيت لهاد الجي، اذا كليك جو كليك صافي ايشاب. اذا ها هو هذا ديكالاج شحال دار ليه الديكالاج ب 140. دابا شنو باقي ليا؟ باقي ليا نطول هذا، نطولو كومسا. اذا باش نطولو غنجي لهنا، كاينه عندي اجيستي وكاينه عندي برولونجي. برولونجي هي لاكس ديال اجيستي، يعني جو كليك سير برولونجي كوم سا. انا اختاريت برولونجي، سيليكسيوني برولونجي، جو كليك في الفراغ نكليكي باردون غنكليكي على هاد باردون. اذا جو كليك سير برولونجي كوم سا، جو ندير اونطري في الفراغ باردون. ها وي برولونجي وفي الفراغ بحال هكا اونطري اي جو كليك ونجي نختار هذاك لوبجي. ها لاحظوا، ها انا كان سميتو كيمشي il se prolonge، يعني كيطول حتى كيلقى واحد لوبستاكل. ها هو شتي، ها هو طوال حتى لقى واحد لوبستاكل قدامه. ها جو كليك كوم سا صافي. اذا ها هو طوال ايشاب. صافي شنو باقي ليا؟ اجيستي. نحيد هاد لو ريست باجيستي كوم سا اجيستي. اذا اجيستي جو كليك في الفراغ. ها انا نجي لهنا وندير اونطري في الفراغ. هذه هي الطريقه باش كنخدم اجيستي مع برولونجي. اي جو جاجيست. نحيد هاد لي مورسو هذا كوم سا ايشاب. صافي مزيان. دابا كملت الديسان ديالي. اشنو باقي ليا؟ باقي ليا الكوطاسيون. نقدر هاد الكوطاسيون نمشي نديرها بواحد لا كولور ديفيرونت. نمشي نختار هنا لي كولور، هنا لي كولور نديرها بالخضر مثلا سي فولي. بالخضر هنا كوم سا. نكليكي على الخضر، كليك على الخضر كوم سا ونجي لهنايا. هاي الكوطاسيون كاينه عندي لينيير، الينيي، اونغولير، غايون الى غير. نمشي لينيير جو كليك هنايا مثلا عندي من هنا لهنا 200. ها هي كليك على هاي 200. لاحظوا بانها صغيره، اذا نكبرها. نمشي لهنا انوتاسيون. ها هي الكوطاسيون هي هذه نكليكي على كوطاسيون. انا خدام بايزو 25، عقلوا عليها. هذه ايزو 25 هي اللي اكتيف. جيري لي ستيل. ها هي عندي ستوندار وعندي ايزو 25. نمشي نخليها فيها ماشي ستوندار، ايزو 25 هي باش خدام انايا، هي اللي لا كوطاسيون كورونت. نخلي هذه كوم سا ونمشي نموديفيي. نمشي هنا التكست، نكبر التكست. هنا عندي هوتور ديال التكست 2.5، ندير فيها مثلا 4. داكوغ. نمشي لهنا السامبول اي فليش. لي فليش تا هما لا طاي ديال الفليش 2.25 تا هو ندير فيه 4 ونديرو اوكي. فيرمي ونشوفوا شنو غتعطينا. مزيان. 4 قليله. نقدر الا جاتك صغيره تقدر دير 5 رابيدمون، 5 ولا 6. لا 5 كتجي مزيانه. 5. انا دابا على حساب لي الشيل اللي خدام فيه نتايا، على حساب لي الشيل. المهم كتبقى تاجيستو حتى يجي لو ديسان ديالك، يعني داكشي يكون متناسق. 5 مزيان. إذن هنا فيرمي صافي مزيان. هاي 5 عطاتني ديسان مزيان. 200. نجيو لهنا كوا دوطخ. مثلا من هنا لهنا 100، من هنا لهنا. إذا هنا 100، هي 100.
هنا كوا دوطخ، هنا 30 هنا 80. إذن هنا من هنا لهنا من السونتر، هاي من السونتر ها هو حتى لهنا شحال قالوا لينا، هاهي 80. هاد هنا كوم سا هادي من هنا لهنا 30. داكوغ. إذا هنا من هنا لهنا، من هنا لهنا 51. ها هي خاصها تعطيني 51. ها هي شتيها، ها هي 51. لو هادو 20 20. إذا هنا سي تافو دو كونتينييه. إذا هنا من هنا لهنا هادي مايلة ما غتعطينيش سميتو، شتي كيفاش كتعطيني. إذا باش غنخدم هنا في هاد الحالة لأنها مايلة غنخدم بألينيي. ها هي ألينيي، غنجي لهنا ألينيي. هادي سي سبيسيفيك من هنا لهنا شتيها. دابا هادي ألينيي يعني خاصها تكون مايلة مع لا كوتاسيون ديالها. إذا هنا كومسا نجر واحد شوي صافي. هنايا ألينيي حتى هادي مايلة، هادوك اللي مايلين خاصني نمشي مع ألينيي، خاصني ندير لا كوتاسيون ألينيي ماشي لينيير. 20. كوا دوطخ. هنايا لونغل 45 ها هي نمشي أونغولير، أونغولير يعني كوتاسيون أونغولير. ها هي نكليكي على هاد الخط ونكليكي على هذا ونجر. هنا كيعطيني الاختيارات اشنو هو لونغل اللي بغيتي دير انت على حساب انت تعرفها. شتي عندي 4 ديال لي زونغل، 4 شتي 4. إذا هنا هادي 45. من بعد لو غايون، لو غايون ولا الديامتر هما عاطيني الديامتر، إذا غندير ديامتر. ديامتر ديال هذا ها هو. إذا راه إلا لاحظوا بأنني مرة كنكبر ونصغر. هنا كنكبر ونصغر بلو غالي ديال لا سوغي، لو غالي هذيك الرويضة الصغيرة اللي كاينة في لا سوغي كندورها وكنكبر ونصغر كوم سا. وإلا بغيت نديبلاسي لو ديسان ها هو عندي هاد لا ما هنايا ها هي. إلا هرب مثلا لو ديسان نقدر نحولو بهادي. إذا هادو السون دي تكنيك ديال أوتوكاد. إذا هنا شنو باقي ليا؟ باقي هاد لا بروفوندور قلنا فيها 30 درنا فيها 30. إذا هنا ها هي لا بروفوندور ها هي 30. كوا دوطخ. إذا تقريبا هنا عندي لو سونتر من هنا لهنا 70. لي كوردوني ديال هذاك الدائرة لينيير هنايا 70 بارابور لهاد السونتر. هنا 70 اوريزونتال و 70 فيرتيكال. 70 اوريزونتال و 70 فيرتيكال. ها هي تري بيان. إذا هنا لاحظوا واحد القضية، إلا بغيت نحيد هذا راه قلت ذاك النهار راه درت لكم هاد لا ديمونستراسيون. إلا بغيت نحيد هذا مصدعني هذا أن هذا ديال الغايون كوتاسيون ديال الغايون بيان ديامتر بغيت نحيدو نقدر ندير هنا، لأن إلا كانوا كتار عندي لي سيركل سا ديرونج كيعمر ليا الديسان. إذا نقدر نمشي لاجيستي هنا الكوتاسيون جيري لي كوت نخليها في ستوندار موديفيي. كاين عندي هنا واحد اجيستي وكنجي لهنايا تراسي. هاد تراسي نحيدها نديزاكتيفيها. لاحظوا هنايا لو شونجمون. هنايا هاد لا بيرسي شنو كيوقع فيه هنا. تراسي هاي حيدها شتيها. انا حيدتها ندير اوكي ندير فيرمي. هاي شتيها ما بقاتش. وبالتالي لو ديسان ديالي دابا الي كومبلي. داكوغ. إذا peu à peu avec l'avancement dans les exercices on va découvrir plus de fonctions. Il y a beaucoup de fonctions, il y a beaucoup de techniques sur AutoCAD. ولكن راه ما يمكنش نشوفوهم كاملين في فيديو واحد ولا في جوج ديال لي فيديو. إذا بشوية peu à peu on approfondit notre apprentissage. ونكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.